فرمود براسك وزيرت براسك كل عامل فيها بسبب بسك حفله حماسيه انتهت من قليل بمهرجان العالمين يعني كاريوكي اشعل اداء الجمهور في حفله استمرت من ساعه ونص متواصله يعني الجمهور كان متفاعل معاهم من اول لحظه لحد النهايه. خلينا ناخد من حماس الجمهور ليكم اعزائي مشاهدي جريده الوطن في كل مكان يعني نتعرف بيك الاول مالك يا باشا ايه رايك الحفله؟ حفله زي الفل عظيمه وبنحب كاريوكي حفله حلوه جدا مهضوم جدا ايه احلى حاجه عملتوا النهارده في الحفله؟ كل حاجه مساء الخير ايه رايك في الحفله؟ مية مية الصراحة يعني ايه أكتر حاجة عجبتك؟ أنا عايز أفهم يعني كل حاجة الصراحة ايه أكتر حاجة؟ حلوة جدا كلها على بعضها ايه أكتر حاجة فيها؟ أنا ريفو أكتر من كده عشان أغنية شغلانة واحدة وهم في حتة أخرى. لا ريفو بس مش عادي أنت كنت محتاج تشر يعني أنت كنت بطريقه غريبه قوي ويعني كنا محتاجين حماس اكتر الصراحه في اخر ابيسود بس مش عارفه ايه اللي حصل. ايه رايك في الحفله؟ يا جماعه جامده بس خلصت بسرعه. ما عشان اي حاجه حلوه بتخلص بسرعه ما الطبيعي. كده كده بس كايروكي غير يعني المفروض فاهم؟ طول شويه. ايه اكتر اغنيه عجبتك النهارده؟ اكتر اغنيه هي كل اغانيه جامده بصراحه. ايه اكتر اغنيه عجبتك النهارده؟ اكتر اغنيه انا نجم. انا نجم. انا نجم. اشمعنى النجم؟ عشان انا نجم. اتفرجت على ريفو؟ طبعا. ايه اكتر حاجه؟ بس هو ما غناش غير اغنيه واحده ريفو دي اكتر حاجه ضايقتني بصراحه. ايوه غنى انا نجم. اغنيه ثانيه. لا ما غناش بس ما خدتش بالي. حلوة قوي وكل حاجه توقعتها الاغاني حلوه وهو صوته لايف ما شاء الله حلوه قوي هو اغاني حلوه قوي الامان كان حلو الامان كان حلو قوي وكل حاجه حلو جدا وكل حاجه كانت ماشيه كويس احلى بكتير من بتاع اسكندريه السنه اللي فاتت كانت تمام اه انتوا اول مره تحضروا حفله في المهرجان هنا؟ لا حضرت بتاعت ويجز السنه اللي فاتت بس مش قد كده الصراحه روعه دي اول حفله احضرها لكايروكي بجد كانت عظمه على عظمه يعني تحفه بصراحه انا اول مره احضر لكايروكي بس دايما بسمع لهم بصراحه الحفله تحفه جدا بجد الدخله بتاعت روبرتو كانت حلوه قوي حلوه جدا يعني الدخله كانت فظيعه لا من فتره يعني ان شاء الله ايه اكتر اغنيه عجبتك؟ هات لنا بالباقي الباقي عشان اصلا بحبها قوي فعجبتني لما غنوها يعني كانت حلوه قوي عجبتني انا اتبسطت بس انا صوتي راح ايه اكتر حاجه عجبتك النهارده؟ اكتر اكتر اغنيه اكتر لا هو يعني الفايبس بتاعت مربوط باستك كانت احلى واحده الفايبس بس احلى اغنيه لا كل اغاني تحفه طبعا اتفرجت على ريفو